أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون সঙ্গীতের নাম দাও না أتواصوا به بل هم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون صدق الله